سيدي. نعم اسيدي. علاش واقف هنايا؟ كنتسنى ولدي. ولدك اش دار؟ جابوه البوليس البارح. مالو اش دار؟ ما دار والو اسيدي، ولدي ها مظلوم، ولدي جابوه هكاك يا مظلوم، ولدي خدام مسخر ظالمينو ظالمينو ظالمينو، ولدي ها مظلوم ما يديرش هادشي، ولدي كاع ابدا ها مقدم مسكين، غادي على مظلوم ما يدير والو، هذا خلا بركة وحاكد الطوموبيل ديال البوليس وسارق الزيت من الحانوت وداخل على مال الذنب وكنشطهم وما داير والو، ولدي غادي ها مظلوم. دابا واش ولدك كتسنى يطلقوه؟ كنتسناهم يطلقوا، انا كنتسنى، انا من 8 وانا هنا. وولدك ما داير والو؟ ما داير والو، ولدي غادي يعمل، ولدي ما داير شي حاجة من هادشي سيدي، والله انا ولدي ما يدير شي حاجة، والله انا ولدي راه معاك ورب الله. الشاف انا لا والله ما درت شي حاجة الشاف، انا مواطن صالح انا الشاف. لا الفلوس من البنك والله ما ديتها، شي فلوس شي طوموبيله ديال الجدارميه انا حرقتها. سميتو ال supermarché انا اللي دخلت عليه، لكن فلوس من البنك لا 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 ما نديرهاش انا والله ما نديرها. باينة فيا واش ديالي داك الشيء، لا ما نديش الفلوس من البنك انا. من شاف انا راه واحد الدري صالح شاف، الله يرحم الوالدين، نشوف كيفاش نديرو. وهذوك الفلوس اللي عندك ديال من؟ فين هما الفلوس؟ لا لا هادي ماشي ديالي، والله ما ديالي، انا خاونا. شاف تعامل مع اخوك الله يحفظك، انا واحد المواطن صالح انا شاف، الله يحفظك شاف، الله يرحم الوالدين اللي متعامل معايا. انا راه ما كنسرقش انا الشاف، انا راه مسخر على الخوادريه نجيب لها واحد الجوار راه مقطوع الشاف، اما واحد الوالد قبلها ما ندوي عليه ماشي نشوفوه هذيك، من الشر الشر. دابا انا كنت غنشوفو عديت الفلوس. الله يرحم الوالدين الشاف لما تعامل مع اخوك راه مواطن صالح.